السلام عليكم، شلونكم احبتي؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامة. فيديو اليوم هو راح نزين كيكة تنفع لكيكة خطوبة او زواج او حتى عيد ميلاد. هنا الكيكة انا محشيتها وغلفتها تغليف اولي، وهسه قاعد اغلفها تغليف ثاني او التغليف الاخير. هنا أنا احاول اصقلها عدل مثل ما تشوفون. هنا أنا أضيفا المكانات اللي بيها فراغ حتى تبين بالصقل معدلة. هنا أحاول أعدلها. على كيفي، ما نضغط بالسباتولا على الكيكة حتى لا تروح الكريمة كلها. هنا أنا أسوي هنا نقشة بسيطة بالفرشاة. هذا التزيين كان حسب الطلب. هنا أنا ضفت لؤلؤ ناعم وحجم كبير غذائي، وهنا أنا ضفت الصورة الورقية، وهنا الفستان سويته من عجينة السكر، وهنا أنا ضفت ورد الجبسو. وهنا أنا رشيت اللؤلؤ أو العفو الترتر اللؤلؤي. هنا همين سويت التاج بالعجينة السكر، وهاي كملت قدامكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. أختكم بنين مرتضى.